السلام عليكم أصدقاء شريط السينما في حلقة جديدة. وفي حلقتنا النهاردة عايزين نسأل سؤال مهم: هل في إنتاجات قوية في صناعة السينما غير في هوليوود والسينما الأمريكية؟ اتضح إنه أيوة، وبقوة كمان. في السنوات الأخيرة صعدت وبقوة الصاروخ أكتر من دولة في صناعة السينما، وكان من أكتر الدول دي وعلى رأسهم من وجهة نظري السينما الأسبانية والسينما الكورية، من حيث الإخراج والسيناريو والقصة وكل شيء. وفي حلقة النهاردة حابب إني أعرض عليكم أكتر 5 أفلام شفتهم وعجبوني في السينما الأسبانية والكورية. ومن غير كلام كتير، كالعادة بسرعة نبتدي حلقتنا. ونبدأ برقم 1 والفيلم الأسباني الرائع The Invisible Guest إنتاج 2016. الفيلم بيبدأ بجريمة قتل بيتهم فيها شخص اسمه دوريا بقتل عشيقته، ولكنه بينفي التهمة عن نفسه رغم وجوده معاها في غرفة واحدة في أحد الفنادق. ومع الأحداث بنرجع فلاش باك علشان تتضح لينا جريمة تانية حصلت في الماضي، ومع الوقت بنحاول نفهم الربط ما بين الجريمتين. بأمانة فيلم قوي وممتع جدا، واللي لسه ما شافش الفيلم ده يا جماعة فايته كتير. Según el informe de la policía, los testigos oyeron gritos pero no vieron salir a nadie por la puerta de la habitación, que además estaba bloqueada por dentro con una cadena de seguridad. Especularon sobre cualquier manera de salir de allí sin ser visto y no encontraron ninguna. Así que según su versión, el asesino de su amante se evaporó. وتاني فيلم هيكون في قايمتنا هو فيلم جوليا's آيس إنتاج 2010. وبيبدأ الفيلم بعد انتحار سارة في ظروف غامضة، ولكن بيبدأ الشك عند جوليا أختها التوأم اللي بتعاني من مشاكل في عينيها بتفقدها البصر ولكن بشكل متقطع. بتنتقل جوليا لمنزل سارة لترتيب جنازتها، ولكن بعد انتقالها للمنزل بتكتشف حاجات بتأكد شكوكها حوالين وفاتها. فيلم مليان بالألغاز والغموض، وفعلا فيلم شيق وممتع جدا. ¿Sabes que hay alguien que vigila todos nuestros movimientos? Julia, por Dios. ¿Quién? ¿Quién eres? وعلى السريع وتالت فيلم في قايمتنا وهو الفيلم الجميل ذا بادي إنتاج 2012. وبيبدأ الفيلم مع هروب عامل مشرحة من عمله بعد مشاهدته لشيء مرعب، وهو اختفاء جثة سيدة من تلاجة الموتى. ومع استدعاء الشرطة وبداية التحقيق بنبتدي نكتشف حقائق مريبة. وبصراحة مش هقدر احكي اكتر من كده عشان ما حرقش اي تفصيلة في الفيلم. ومن الاخر كده وعلى حق، الفيلم ده هيخليك قاعد على اعصابك من اول لاخر دقيقة فيه. ومع واحد من أجمل الأفلام في قايمتنا ورقم 4 وفيلم ذا هيدن فيس إنتاج 2011. وأحداث الفيلم بتبدأ مع قائد أوركسترا اسمه أدريان، وبنكون معاه خطوة بخطوة في بحثه الشديد للعثور على حبيبته اللي اختفت في ظروف غامضة، واللي بيلاقيها سايباله رسالة بتوضح له فيها إنها قررت إنها تسيب البيت. وبعد ما بييأس بيحاول يتعرف على فتاة تانية علشان تخرجه من حالة الحزن واليأس اللي هو فيه، ولكن مع الوقت بيكتشف بعض العلامات اللي بتوضح له ان حبيبته لسه جوه البيت وما خرجتش. صدقني لازم تكون مفضي نفسك تماما وانت بتشوف الفيلم ده. Es la obra maestra de mi marido. Es su más oscuro secreto. دلوقتي مع آخر فيلم معانا في قايمة أفلامنا الأسبانية ورقم 5 وفيلم ميراج إنتاج 2018، واللي بتبدأ أحداثه في مشهد سريع عام 89 ولحظة انهيار جدار برلين. وبنروح لولد صغير كان بيسجل شريط فيديو في أوضته، ولكنه بيسمع صوت عالي ودوشة كتيرة جاية من بيت جارهم. ولما بيروح هناك علشان يشوف الأمر إيه بيلاقي ان جاره قتل زوجته. ولما الراجل بيكتشف ده بيحاول يجري ورا الولد علشان يمسكه ويتخلص منه لان هو الشاهد الوحيد على جريمته. بعد المشهد ده بننتقل بالاحداث
لعام 2014 علشان نلاقي ان في سكان جداد سكنوا في نفس الشقة اللي كان فيها الولد، وبالصدفة ومع توالي الاحداث بيلاقوا الصندوق اللي كان سايب فيه الولد شرايط الفيديو بتاعته. ومع تشغيل الشرايط دي بنفهم بشكل مريب ربط للاحداث وحل لكل الالغاز. What I want to know is if my daughter is okay. This is the time I have to find my daughter. وبكده بتنتهي قيمتنا للافلام الاسبانيه، وضروري ولازم اللي ما شافش الافلام دي يشوفها كلها ويقول لي ايه رايه. وننتقل سريعا بعد كده ل5 من اجمل الافلام الكوريه اللي شفتهم، ونبدا بالفيلم رقم 1 وفيلم ذا كول انتاج 2020. الفيلم بيحكي عن قصه بنتين بتعيش كل واحدة فيهم في زمن مختلف، ولكن حد الفاصل الزمني ما بينهم بياخد منعطف قوي وغريب بعد ما بتستلم الفتاة اللي بتعيش في الوقت الحاضر واللي اسمها سيو يون مكالمة تليفونية. من بعدها بتنقلب الأمور كلها رأسا على عقب. فعلا فيلم غريب وهيسحل دماغك معاه، فلازم تكون مركز معاه خطوة بخطوة. 신기하네. 진짜 바뀌었네. 너 지금 엄청 당황했지? 일이 잘못돼도 전화기는 끝까지 가지고 있어. 내가 다시 바꿀 수 있으니까. 누군지 알아? ونوصل لتاني فيلم في قيمتنا وهو فيلم Memories of Murder انتاج 2003. وسريعا بيحكي الفيلم عن مقاطعة صغيرة موجودة في كوريا عام 86. بتتعرض المقاطعة دي لجرائم قتل متتالية لبعض الفتيات بعد الاعتداء عليهم، وبيتم اسناد القضية لاتنين من المحققين بيحاولوا بكل الطرق انهم يحلوا الغاز كل الجرائم دي بعد الضغط الشديد اللي كان واقع عليهم من قبل رؤسائهم والمواطنين. فيلم هيكون محتاج منك بال رايق وشوية فشار. 범인이 워낙 빈틈이 없고요. 자신 있나? 준비됐나? ونوصل دلوقتي لرقم 2 وواحد من اجمل الافلام الكورية اللي شفتهم، ورقم 2 وفيلم ترين تو بوزان انتاج 2016. واول مشاهد الفيلم بتكون لراجل وبنته وهما بيلحقوا انهم يركبوا القطار المتجه من مدينة سول لمدينة بوزان، ولكن مع تحرك القطار بيلاحظ بعض المسافرين بعض التصرفات الغريبة من الركاب. ما بين لحظة والتانية بيقابلوا هجوم شرس عليهم من قبل أعداد كبيرة من الزومبي. يا ترى التصرف هيكون إيه؟ فعلا فيلم هيحبس أنفاسك من أول لآخر ثانية. تعالوا بينا نتعرف على رقم 4 في قيمتنا والفيلم الشيق والممتع Forgotten انتاج 2017. وبياخدنا الفيلم علشان نتعرف على عائلة بتنتقل حديثا لأحد المنازل، وفي يوم بيتعرض ابنهم الكبير للخطف، ولكنه بيرجع بعد 19 يوم للبيت، ولكنه بيكون فاقد للذاكرة ومش فاكر ايه اللي حصل له تماما. بعدها بيبدأ اخوه يكتشف بعض التصرفات الغريبة عليه، ومع الوقت بنكتشف المفاجأة. 확실하게 얼굴이 기억나는 사람이 있어요? 평소에 신경쇠약으로 약을 복용하다면서요? 납치됐던 형이 돌아온 그날 밤 모든 것이 달라지기 시작했다. 뭐해 여기서? 여기서 이상한 소리 나. مع آخر فيلم في قيمتنا وفي حلقتنا بشكل عام رقم 5 وفيلم I Saw the Devil انتاج 2010. والفيلم بيدور عن قاتل متسلسل كل ضحاياه من الفتيات والشابات. طردته الشرطة لفترات كبيرة لكنهم ما قدروش ان هم يقبضوا عليه، لكن الاحداث بتتغير لما بيقرر ان هو يخطف بنت قائد الشرطة علشان بعد كده ومع البحث يلاقوا جثتها في احد المصارف
بحالة مفزعة، وبيقرر خطيبها العميل السري سو هيون تعقب القاتل والقبض عليه بنفسه. عشر أفلام من مدرستين مختلفتين، لكن كل فيلم فيهم تحفة لوحده، وأرجو مشاهدة الأفلام دي، وياريت لو تشاركوني فيها رأيكم. وبكده تكون خلصت حلقتنا، وأرجو لو الحلقة عجبتكم ياريت لو تشاركوا في القناة، وياريت كمان لو تشاركوا في صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقوا اللينك بتاعها موجود في خانة الوصف. وما تنسوش انكم تفعلوا جرس التنبيهات علشان يوصلكم كل جديد باستمرار، وما تنسوش انكم تدعمونا بلايك وشير، واستنونا في حلقة جديدة من شريط سينما.